ندوزو les cours de la chimie ونبداو بلي دو cours la quantité de matière et la mole ou la concentration molaire. إذا هاد لي دو كور جمعتهم بجوج لأن هاد لا كونتيتي دو ماتيير هي لا باز. يعني ضروري ما تكونوا ضابطين هاد لي غولاسيون اللي كاينين في هاد الدرس عاد دوزو الدروس اللي من بعد. إذا بالنسبة لا كونتيتي دو ماتيير et la mole غنبداو بلا مول سي لونسومبل دو 6,02 fois 10 à la puissance 23 particules identiques. يعني فاش كنقول لا مول هو كل مجموعه كتكون من هذا العدد ديال لي بارتيكول ايدونتيك، يعني اما دي اتوم ايدونتيك اما دي موليكول ايدونتيك اكسيتيرا، وهذا العدد هذا كنسميوه نومبر دافوغادرو. Alors pour la quantité de matière, c'est le nombre de moles qui contient un échantillon. يعني واحد العينه شحال فيها من هذه المجموعه، يعني شحال فيها من مول. كنرمزوا لهاد لا كونتيتي دو ماتيير ب ان ولونيتي ديالها سي لا مول اللي كنرمزوا ليها بمول بلا او. اذا باش نحسبوا هاد لا كونتيتي دو ماتيير كاين بليزيور ريلاسيون. اما كنحسبوها بلا لو نومبر دو بارتيكول ديفيزي بار ان ا سي لا كونستانت دافوغادرو ولونيتي سي المول موان ا، وبالتالي هاد ان راه غادي تكون بالمول لان هاد لو نومبر دو بارتيكول سون يونيتي. إذا ندوزو لا غولاسيون الثانيه سي ان est égal la masse divisée par la masse molaire. لا ماس كنعبروا عليها بالغرام ولا ماس مولير بالغرام بار مول، لان لا ماس مولير c'est la masse d'une mole de particules. Par exemple, إلا بغيت نحسب la masse molaire de H2O يعني كنجمع c'est la somme des masses molaires atomiques، يعني c'est deux fois كنشوف مناش كتكون هاد l'atome من هاد لا موليكول، يعني كتكون deux atomes d'hydrogène يعني deux fois la masse molaire d'hydrogène plus la masse molaire d'oxygène. هاد les masses molaires atomiques راه كيتعطاو لنا في التمرين ولا كتشوفوهم في لو طابلو بيريوديك. إذا بالنسبة للعلاقة الثالثة سي ان إيغال سي لا ماس فوليوميك. إذا هنايا عوضنا هاد لا ماس هي لا ماس فوليوميك فوا لو فوليوم ديفيزي بار لا ماس مولير. إذا لا ماس فوليوميك كنعبرو عليها بالغرام بار لتر، لو فوليوم باللتر ولا ماس مولير بالغرام بار مول، باش كتكون هاد دائما هاد لا كونتيتي د ماتيير بالمول. La dernière relation, c'est la quantité de matière est égale le volume divisé par le volume molaire. إذا بالنسبة لهاد la relation راه كنطبقوها غير بالنسبة لي غاز. إذا هاد لو فوليوم كنعبرو عليه باللتر بالنسبة لو فوليوم مولير باللتر بار مول، لأن لو فوليوم مولير سي لو فوليوم دون مول دان غاز. إذا بالنسبة لهاد لو فوليوم مولير راه ما كيتبدلش بالنسبة لي غاز، يعني لي غاز كاملين راه اون مول دي غاز راه عندهم نفس الفوليوم مي في نفس لي كونديسيون. Par exemple, la température 20 degrés Celsius et la pression 1 atmosphère, le volume molaire est égal 24 litres par mol بالنسبة les gaz كاملين. إذا هادو هما les relations بالنسبة la quantité de matière. Le cours de la concentration molaire on بداو بلا solution est égal le solvant plus le soluté. يعني دائما المحلول كيكون فيه المذيب زائد المذاب. إذا si le solvant هاد المذيب هو لو alors هاد لا solution كنسميوه solution aqueuse يعني محلول مائي. إذا بالنسبة لا concentration molaire est égal la quantité de matière de soluté يعني كمية المادة ديال الجسم اللي ذوبناه يعني الجسم المذاب c'est le soluté divisé par le volume de la solution. إذا هاد la concentration molaire l'unité c'est la mole par litre. بالنسبة لا quantité de matière c'est mol وبالنسبة للفوليوم كنعبروا عليه باللتر. إذا بعض المرات كنستعملوا لا كونسونطراسيون ماسيك اللي كنرمزوا ليها بسي ام. إذا سي لا ماس يعني بلاصه ما نخدم هاد لا كونتيتي د ماتيير كنخدم لا ماس ديفيزي بار لو فوليوم دو لا سوليوشن. إذا هذا لو فوليوم دو لا سوليوشن باش ما نخلطوش مع لا ماس فوليوميك. إذا هاد لا ماس مولير لونيتي ديالها سي غرام بار لتر. والعلاقة ديالها مع la concentration molaire. إذا la concentration molaire est égale la concentration massique divisée par la masse molaire. إذا ندوزو la dilution. إذا diluer c'est ajouter de solvant، يعني فاش كنقول التخفيف يعني إضافة المذيب. إذا هنايا بويسك حنا كنخدمو بدي solution aqueuse راه سي d'ajouter de l'eau، يعني اننا كنزيدو الماء. اذا فاش كنزيدو الماء على واحد لا سوليوشن شنو اللي كيكون الهدف ديالنا اننا نحصلوا على واحد لا كونسونطراسيون اللي هي كتكون صغيره على لا كونسونطراسيون ديال لا سوليوشن الاول اللي كنسميوه لا سوليوشن مير ولا لا سوليوشن انيسيال، وهذا كنسميوه لا سوليوشن في ولا لا سوليوشن فينال.
اذا هاد لا كونسونطراسيون كتبدل بطبيعه الحال، يعني كتولي واحد القيمه اللي هي صغيره، ما هاد لو فوليوم راه كيتزاد. اذا لو فوليوم دو لا سوليوشن كيولي كبير. علاش؟ لان راه حنا ضفنا لو سولفون. مي هاد لا كونتيتي د ماتيغ راه ما كتبدلش ما بين هاد لا سوليوشن الاول ولا سوليوشن فينال اللي حصلنا عليه، وبالتالي راه ممكن نلقى هاد لا ريلاسيون دو ديليسيون. اذا لا كونتيتي د ماتيغ سي لا كونسونطراسيون انيسيال فوا لو فوليوم انيسيال، بويسك ما كتبدلش راه كتساوي لا كونسونطراسيون فينال فوا لو فوليوم فينال. اذا هاد لا ريلاسيون كنسميوها ريلاسيون دو ديليسيون. اذا هاد لو رابور انتر لا كونسونطراسيون انيسيال divisé par la concentration finale اللي كيساوي في نفس الوقت لو فوليوم فينال divisé par لو فوليوم انيسيال، راه كنسميوه لو كويفيسيون دو ديليسيون. اذا بطبيعه الحال هاد الكويفيسيون دو ديليسيون ديما راه كيكون بوزيتيف، لان راه لا كونسونطراسيون انيسيال راه كتكون دائما كبيره من لا كونسونطراسيون فينال، ولو فوليوم انيسيال راه صغر من لو فوليوم فينال. اذا دائما كنصحكم انكم ترجعوا للدرس وتقراوه، لان غادي تلقاو فيه تفاصيل اكثر.